اللهم افتح لنا فإنك كل فاتحين اللهم اغفر لنا فإنك كل غافرين اللهم ارحمنا فإنك كل راحمين اللهم ارزقنا فإنك كل رازقين اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واحفظنا من لدنك ريحا طيبة كما في الرياح وانصرنا علينا من برائه رحمتك واحمنا بها من الغربة والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما لا إله إلا بني فاطمة ببقى قومي فاطمة لا إله إلا بني فاطمة ببقى قومي فاطمة لا إله إلا بني